السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بألف مليون خير وصحة، كل الأمهات الجميلة اللي معايا على البيج. الحوامل، لو الدكتور صرح لك ان انتي تصومي، يبقى عليكي كده بكذا خطوة مهمة جدا تعمليها. اول حاجة تشربي مية كتير جدا جدا على قد ما تقدري، خضروات، فواكه، بروتين، كربوهيدرات، دهون. الحاجات دي مهمة جدا وأساسية. حاولي كمان زودي في الأكل اللي فيه الكالسيوم وفيه الحديد. ده غير كمان ان انت حاولي امنعي تماما المشروبات الغازية، الكافيين. حاولي قللي بقى على قد ما تقدري. كمان التوابل والبهارات. عايزة اقول ان حاولي على قد ما تقدري اخري وجبة السحور عشان يكون معاكي متسع في الوقت ما بين وجبة الفطار ووجبة السحور، ان انت تاخدي وجبة تاني في النص. عايزة اقول تاني حاجة صغننة، اهو نسيت. مش عارفة. الفيتامين. سلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بألف مليون خير. رمضان كريم علينا وعليكم يا رب، على كل الحلوين الامهات الجميله اللي معايا على البيج. الامهات او الحوامل اللي معايا على البيج اللي الدكتور صرح لها ان ممكن تصوم. في بس كده كام نقطه عايزه ااكد عليها. اهم حاجه ان انت تشربي ميه كتير جدا جدا على قد ما تقدري. كربوهيدرات، دهون، بروتين. الاكل اللي فيه الكالسيوم حاولي زودي منه، والحديد. لكن امنعي تماما عن المياه الغازية، امنعي البهارات والتوابل. حاولي قللي على قد ما تقدري، او يا ريت كمان تمنعي الكافيين. عايزة اقول ان حاولي على قد ما تقدري ان انت تأخري وجبة السحور، بحيث ان انت يكون معاكي متسع من الوقت ما بين فترة السحور وفترة الفطار، ان انت يكون في وجبة في النص، يكون وجبة تاخديها تكون وجبة متكاملة. ما تنسيش الفيتامين بتاعك تاخديه. ولو الدكتور كاتب لك على كالسيوم، الفيتامين والكالسيوم مهمين جدا جدا للحوامل. يا رب ان شاء الله تقوموا بألف صحة انتم واولادكم، ونفرح بيكم يا رب. السلام عليكم. كل سنة وانتم طيبين، رمضان جميل على الحلوين اللي معايا على البيج، كل الأمهات الجميلة اللي معايا على البيج ومنورانا. الحوامل، عايزة أقول كده كام ملحوظة للحوامل. لو الدكتور صرح لك إن انتي تصومي، أهم حاجة إن تشربي مية كتير جدا جدا على قد ما تقدري. كربوهيدرات معاكي، بروتين، دهون، الأكل اللي فيه كالسيوم وفيه حديد زودي منه على قد ما تقدري. امنعي تماما المياه الغازية، البهارات والتوابل. وكمان حاولي امنعي يا ريت على قد ما تقدري الكافيين زي الشاي والقهوة والنسكافيه والشوكليت. الحاجات دي حاولي امنعيها تماما على قد ما تقدري. حاولي قربي المسافة، او خلي فترة السحور، وجبة السحور، متأخر على قد ما تقدري، بحيث ان يكون في معاكي متسع في الوقت ما بين الفطار والسحور، ان يكون في وجبة تانية تاكليها. عايزة اقول ان الفيتامين مهم جدا جدا، والكالسيوم لو الدكتور كاتب لك على كالسيوم. يا رب ان شاء الله تقوموا بألف مليون خير وصحة، ونفرح بيكم كده في البيت. السلام عليكم. آه رمضان كريم على الحلوين، كل سنة وانتم طيبين. رمضان كريم على الحلوين، كل سنة وانتم طيبين. اشوفكم يا رب على ألف مليون صحة وخير. عايزة اقول كده كام حاجة بسيطة لكل الامهات اللي الدكتور او الحوامل اللي الدكتور صرح لها انها تصوم. اهم حاجة المية على قد ما تقدري، خضار، فاكهة، بروتين، فيتامين. كل سنة وانتم طيبين. عاملين ايه؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بألف مليون خير، كل امهات البيتز الجميلة اللي معايا. عايزة اقول كلمتين بس كده للحوامل. لو الدكتور صرح لك ان انت تصومي وان حالتك تسمح بالصيام، يبقى اهم حاجة تشربي مية كتير جدا جدا على قد ما تقدري. فواكه، خضروات، بروتين، فيتامين. فيتامين ايه؟ فيتامين ايه الهطل اللي انا بقوله ده؟ كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم على الحلوين. كل سنة وانتم طيبين.